إن شاء الله خير، إن شاء الله خير. مش هوصيك يا وسيم تسلم عليه بثقة في النفس، ها؟ أهم حاجة الفيرست إمبريشن. وما تستغباش في المبلغ اللي أنت هتطلبه، وما تفاصلش، اللي هديهولك خده، وما تنسانيش معاك في اللقمة دي. ما تستخباش انت يا بسوني، انت بتطلب مني الحاجه وعكسها، وبعدين انت معانا بتعمل ايه؟ انا مش قايلك كل واحد فينا من طريق. بس وصلوا وصلوا. هلو هلو يا اكسانس. كلاني بيه، اهلا وسهلا. جميل وسيم واسراء والملط. مسير الحي يتلاقى يا اكسلانس. خطوة عزيزة يا كلاني بيه. ايه؟ ما عرفتنيش على الناس العادية اللي داخلين معاك الفيلا. انت كمان ليك عين تتكلم. ايه ده بس يا وسيم؟ اهلا اهلا يا عبله هانم. اهلا اهلا بيك يا كلاني بيه. انتوا واقفين ليه؟ اتفضلوا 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 اتفضلوا. اقعد. حيلك حيلك، هتقعد فين يا بقف انت؟ انا اذنت لكم تقعدوا؟ ايه يا كلاني بيه؟ مين الناس ديت؟ واضح ان الحقد الطبقي واكل قلبهم قوي. ده مستر وسيم، راجل في منتهى الذكاء، راجل فيري اونست. تخيل انه رجع لي الشنطه بتاعتي اللي كانت ضايعه مني من غير ما يمد ايده وياخد منها اي فسفوسه. رجع لك الفسفوسه؟ ياخد حسنته، ما يقعدش وسط الاكابر كده. يا مصبر الوحش على الجحش. بقولك يا بسوني، انت في كل الحالات انت الجحش. اهدى بقى بعد اذنك يا كلاني باشا. استنى بس استنى بس يا وسيم، طول بالك شويه. استنى بس يا مستر وسيم. يا اكسلانس، انا كنت بفكر ان احنا نشغله عندنا في الكومباوند. وهشغله ايه ده في الكومباوند؟ كشك. كشك صغير. ويكبر مع الايام. لا لا يا كلاني بيه، لا، اللي زي ده ما عندوش مؤهلات، عنده ترهلات، واحيانا بتقلب بتصلخات. افتحنا احنا الاهنيه، احنا اللي نضحك عليها. لا بقول لك ايه، ده كده كتير قوي وظني. انا همشي انا همشي مش قادر. لا يا حبه خليك بروفيشنال، مش انت بتفصل؟ افصل بقى. أفصل. جميل، بما ان كلاني بيه هو اللي جايبه، خلينا نجرب. نجربه؟ ما فيش مشكلة نجربه. بقولك يا ولد، انت هويتك ايه؟ خريج ايه؟ انا خريج سياحة واشتغلت في الفنادق. اشتغل اوضة. افهدنا احنا الاغنية، احنا اللي نضحك عليها. مع اني مش فاهمها بس بضحك عليها برضو. بقولك يا ولد، انت متابع بطولة ويمبلدون بتاعت الراكت؟ ايه؟ بتاعت التنس. التنس؟ طب بقول لك ايه يا اكسلانس، ما تقولي كده اسم اتنين لعيب التنس، ها؟ ولا تقولي كرة التنس لونها ايه؟ حمرا. انا بفهم افهات الاغنية زيكم، هي فعلا حمرا. صح. انا همشي يا اسراء، همشي. لا استنى يا وسيم، احنا معلناش ولا مليم وهنروح مش. معلش، عشان خاطري انا ولعلمك، انا شايف ان الولد ده في بذرة حماس. خلاص نزرعها يا حبيبي. خلاص نزرعها وتكبر مع الأيام. لا لا يا كلاني بيه، الولد ده ما ينفعش أبدا أبدا أبدا. أشغله إيه هنا؟ فعلا مفيش راجل يصونك، حتى أصحابك في منهم راح يخونك.